مساكم الله بالخير. أخبار جديدة من صالة تحرير القبس. طيارة الخطوط الجوية الكويتية الإيرباص المتجهة لبيروت اصطدمت بغيمة ثلجية عابرة، والحمد لله الشركة قالت أنها هبطت بسلام وبشكل طبيعي في مطار رفيق الحريري الدولي ببيروت. الحمد لله على سلامة الركاب. معانا تفاصيل جديدة عن خبر مزارع الدواجن والمواشي اللي بمنطقة الصليبية، واللي تفاعلوا معاه أعضاء في المجلس البلدي عن تحول هالمزارع في الصليبية لمصانع ومخازن وورش عشوائية. وأكد هالأعضاء أن مخالفات مزارع الدواجن هي مقدمة لمسلسل طويل من التجاوزات في القسائم الزراعية والصناعية، وأن هالمخالفات سببها تقاعس الهيئة العامة لشؤون الزراعة وغياب دورها الفعلي في الرقابة على استعمالات المزارع. أعضاء البلدي أكدوا أن في تجرؤ على المال العام وكأن الأراضي عزبة خاصة، وأن طلبات التخصيص لهيئتي الزراعة والصناعة راح تدرس بشكل مستفيض لمعرفة جديتها ومدى رقابتها الفعلية على الاستعمالات المستخدمة. بيبي باجي أخبار النشرة معاك أنت وهادي. مشكور عبد الله. عفوا بيبي. مساء الخير بيبي. مساء النور. القبس تجولت في مشروع مدينة المطلع السكنية، وخلال الجولة تبين حفر 80% من الأرض الصلبة في قطاع N11، والمقاولين الأول والثاني أنجزوا جزء كبير من الأعمال. ومن أبرز المعلومات اللي تهم أصحاب القسائم السكنية بالمطلع، الشركة الصينية المنفذة للعقد الثاني انتهت من أعمال تهيئة الشوارع ووضع طبقة الأسفلت لمسافة تعدت 5 كيلومتر في الضاحية N9، إضافة إلى ما يعادلها من أعمال في الضاحية N6، تمهيدا لأعمال تسليمها للسكنية نهاية هذه السنة. والشركة انتهت من أعمال 2500 قسيمة في الضاحيتين لتكون جاهزة للتسليم متى ما طلبت المؤسسة، وبشهر يونيو الجاي راح يوصل إجمالي القسائم الجاهزة ل 5500 قسيمة. صار اليوم حدث تاريخي في الاقتصاد الكويتي، وهو تشكيل أول مجلس إدارة منتخب لشركة بورصة الكويت بعد إتمام خصخصة البورصة. ويتوقع الخبراء اقتصاديا من هذه الخطوة تشجيع إدراج الشركات الأجنبية والعائلية وتعزيز السيولة وإقناع الشركات الحكومية بالإدراج. إن شاء الله تكون هذه خطوة إيجابية لتعزيز قوة الاقتصاد الكويتي. وهني انتهت أخبار اليوم، ونشوفكم على خير باكر.